أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على بدر التمام اللهم صل على نور الظلام اللهم صل على يا شفيع جميع خير الأنام اللهم صل على يا خياس المستغيثين اللهم صل على يا رحمة للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحابه في كل لمحة ونفس بأعداد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ما اختلف الملوان وتعاكب اللسران وكر الجديدان واستقبل الفركدان بلغ روحه وأرواح آل بيته منا التهية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا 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 اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم دافئ البلاء والوباء والقات والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منكوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم الله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وسدرته المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الخريبين رحمة للعالمين رحات العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا يا رسول الله في الدارين صاحبي كبا قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله
والحمد لله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.